السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في غسالة جديدة على القناة ديالكم صوفيا كوسينة. نتمنى ان شاء الله تكونوا في احوال طيبة. اليوم غادي نقترح عليكم واحد لا غوسيت فاميليال ديال الكريم كراميل اللي ما غاديش طيب نهائيا في الفران. غادي نطيبوها بواحد الطريقة بسيطة وسهلة وما غتاخدش معكم اكثر من 15 مينوت. كنتمنى تتبعوا معايا لا غوسيت، تجربوها وتخليو لي لي كومونتير ديالكم، وما تنساوش خصوصا تفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ديال لاشين. ندوزو للمقادير. بالنسبه للكراميل هو الاول اللي غادي نخدموه، غادي نحتاج كاس ديال السكر، وهنايا بالنسبه للكريم غادي نحتاج 8 ديال البيضات. نتوما تقدروا ديروا نصف الكميه وديروا هاد لا كريم كراميل فرديه، يعني في دي مول فرديين. انا غادي نديرها في مول كبير. عندي هنا 8 ديال البيضات، عندي هنايا لتر ديال الحليب، لتر كامل، من الاحسن يكون حليب اونتيي كامل دسم. غادي نستعمل فيه واحد 5 ديال المعالق كبار، ما عامرينش بزاف ديال السكر، وكيبقى السكر على حسب الذوق ديالكم، تقدروا تزيدوه كيف ما تقدروا تنقصوه. المهم هذه الكميه كتجي مناسبه في لتر ديال الحليب. واخيرا عندي هنايا فاني بودر وفاني ليكيد، تقدروا تعوضوا الفاني بودر بالساشي ديال الفاني، ما كاينش المشكل، غير هو هذا احسن في لوغو. حاجه غادي نديروا هذاك الكاس ديال السكر في واحد الكاسرونه، غادي نشعلوا عليه على عافيه مهيله ونخليوه يذوب على خاطر وما نحركوش نهائيا حتى كنشوفوه داب. الكراميل ملي كيوجد ها هو الشكل ديالو، كنخويه مباشره في المول. انا غادي نخويه في المول. دابا غادي نخليه على جنب وغادي نوجدوا لا كريم. لتر كامل ديال الحليب، غادي نزيد عليه داك الفاني بودر وغادي نخليه يطيب ليا حتى يغلى. هنا كنجيب واحد الاناء بما يطيب ليا الحليب، كندير فيه البيض، السكر، الفاني ليكيد، وغادي نخدمو مزيان. الحليب ملي كيفيض ها هو. دابا غادي نجيب داك البيض اللي خلطت مزيان مع السكر الفاني، غادي نبدا كنزيد فيه الحليب تدريجيا بشويه باش ما يطيبش البيض. كنزيد الحليب وانا كنحرك. صافي، هنا كملت الكميه ديال الحليب اللي عندي. غادي نجيب هذاك المول اللي درت فيه الكراميل، غادي نخوي فيه الخليط ولكن بعد ما نصفيه مزيان. كتصفيه مزيان باش هذاك البقايا ديال البيض وديال الحليب يتصفاو. غادي نغطيه مزيان بواحد الفيلم اليمونتير، متدخليهش لا فابور لانني غنديرو في واحد الكسكاس. غادي تجيب هنايا كسكاس، قلت لكم تقدروا ديروه في دي مول فرديين. غادي نخشيه في الكسكاس وغادي نديرو في واحد البرمه عامره بالماء طايب. دي واحد الكوكوط كي قلت لكم فيها ماء طايب اولا برمه، غادي ندخل فيها هذاك الكسكاس ديالي وغادي نسد على بغطاء عادي ديال الدجاج. غادي نخليه يطيب ما بين 10 حتى ل 15 دقيقه. كي قلت لكم دغيا كيوجد
وغادي نوريكم النتيجه النهائيه. هنا ملي كدوز 15 دقيقه كنجبدو هذاك الفلون كنعريو عليه، كنجيب واحد العود كنقلبوه كما شفتوا ناشف ما فيه والو، يعني غير الفلون ديالنا طاب ولا بليطو الكريم كراميل. غادي نحيدو من المول وغادي نحطو يبرد على خاطرو خارج الثلاجه. الفلون ها هو ملي طاب، انا غادي نحطو على جنب يبرد مزيان، ومن بعد غادي ندخلو الثلاجه باش ما برد في الثلاجه كتكون نتيجه احسن. بالنسبه لي مول الصغار الا درتوهم راه ما كياخذوش نهائيا الوقت، ولكن انا الصراحه هذا المول الكبير خدا ليا اكثر من 15 دقيقه. نتوما غتقلبوا بالعود وغادي يبان لكم. ها هو الفلون بعد ما كيبرد. صراحه انا خليته ليله كامله حيت ما كانش عندي الوقت البارح، ودابا غادي ندوز واحد الموس من الجناب ضروري وغادي نقلبوه اونصومبل في الطبسيل. غندوز داك الموس من الجناب باش يسهل عليا. وهنا غادي نجيب واحد الطبسيل التقديم، غادي نحاول نقلب فيه المول. ها هو الفلون. انا غادي نحاول نقاد لا ديكوراسيون ديال الفلون. ضروري ما تجربوه وتخليو ليا الراي ديالكم في لي كومونتير. كنتمنى لا غوسيت تكون عجبتكم، ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وشكرا على المتابعه ديالكم والسلام عليكم.